يلا مسحي يا عدل مسحي. معوزك تقول تبي تاخذ راي البنتي تبيني اسكت لك؟ لا والله ما اسكت لك. يلا نظفي نظفي. قاعده انظف. وبعدين حبيبتي انا ما ابي، هي اللي غصبتني عليه. مين زين صدقتك انا. يلا نظفي عدل. بعدين مو جوا عزيز منظف الحوش؟ شنو هالحوش اللي ما ينظف؟ كيفنا ننظف مثل ما نبي. وبعدين حبيبتي انا كل اسبوع اسوي سفره حق بيتي. سفره؟ ايه واضح بنتك تدق علي تقولي تعالي غسل المواعي، وانت كل ما شفتيني تعالي غسل الحوش. شنو على بالكم انا خدمه تنظيف؟ ايه هذا مستواك بعد عمري، شو نسوي لك؟ اصلا حمدي ربك ان احنا مخلينك صديقه العائله. احنا عائله راقيه مو مستواك. يلا نطفي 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 نطفي. الله وهالعائله. بعدين بفهم انت مو شايفتني اليوم انا كاشخه؟ منك سكتي لا اسبحك بالماي. يلا نطفي عدل. يلا معامله مرت الاب. السلام عليكم. هلا وصلت. وي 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 هلا. اوف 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 هلا. عليكم السلام. ها دوره داقه علي من صباح الله خير وخربه حلمي. حتى حلم مثل العالم ما عرفت احلم. ايش صاير؟ وهذه ايش عندها هني؟ شو تسوي هني؟ مو هذه رفيجتك حبيبه قلبك اللي تقعدين وتقومين معاها؟ سمعيها شو تقول. ايش صاير؟ فهمي امك ان انت اللي غصبتني اتزوج ريلك. وش دراها؟ انا اللي قلت لها. انت ايش فيك؟ الواحد ما يأمن عند سر. هذا الموضوع مو كان بيني وبينك. ايش ماله رايحه قايله لها فوز؟ ايش فيك شنيتي عزيزه؟ ايش معنى هالكلام؟ يما كيفي حياتي وانا حره فيها. خلاص هذا ريلي وانا حره، ورجاء لا احد يتدخل. يعني البنيه ما كذبت، انت تبينها تاخذ ريلك؟ ها سمعتي باذنك؟ صدقتيني الحين؟ كاش قلتيها ريلي ريلي وانا حره، ورجاء بس لا احد يتدخل بحياتي، انا حره باللي اسويه. لا حبيبتي انا ما راح ارضى. حبيبتي شوفي لك واحده ثانيه تلعب معاك هاللعبه. فوز امشي ما يبيك. وين تمشين؟ سمعيني عقلك اللي يوزن بلد الحين شغلي. تبي تفتكين من ريلك تزوجينا هذه؟ لا حبيبتي مو على كيفك. يما من قالك بفتك من ريلي؟ انا في مره شكيت لك من بدر انه سوى ولا فعل. خلاص رحموني، ترى انا حامل وما اتحمل اعصاب. ايش فيكم؟ خلوني بحالي. امشي امشي قدامي انتي. سر مثل العالم ما تعرفين تحفظين. فضحتينا. لا هذه مو حزيف، هذه ينت امينه. هذه شايبه. اي والله هذه فوز. عمتي انا قايل لها تجي. ليش؟ ما ادري عمتي قلت يعني تجي جاب العزيزه. السلام عليكم. نعم ايش جايبك؟ ايش عندك؟ يا حق عزيزه هذه ذاتي. عمتي ما يخالف ذكرى الله، يعني هي جاب البنيه. اي يما على قولة بدر خليها فوز طول عمرها تخدم عزيزه، خليها يمتي تقعد تحت ريولها وتخدم اختي. بدر انا اقعد ولا امشي؟ لا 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 خليك خليك انا وامينه وعمتي نمشي. خلاص عمتي خلنا نتوكل على الله دام فوز وصلت. يلا يا بوي خلنا نمشي. اي نمشي، ليش ما نمشي؟ انا بعد بمشي. تعالي أنا ماني ماشية، أنا بقعد هني أنطر بنيتي لي ما تولد وأشوف حفيدي بعيني. على راحتك عمتي. يلا أنا استأذن. أنا أذنكم. وأنتي وين بتروحين؟ أبيك بحاجيك. واخلعني إيش تبين فيني؟ يما إيش فيكم؟ ترى إحنا بمستشفى عيب. خليها خليها، إحنا تعابة خلينا نرجع. صبري شوي. تعالي. صار الموضوع اللي قلتي لي إياه. أي موضوع؟ الموضوع اللي قلتي لي إياه في البيت وبغيت أدفنك هناك ودقيت على عزيزة. صار عليه أنت وبدر. صار. ليش عزيزة ما قالت لكم أن أنا وبدر تزوجنا على سنة الله ورسوله؟ يا الحية يا الحية يا الرقطة يا اللي ما تخافين. الله ما لقيت إلا رير رفشتش. يا رير رفشتش عدتك أختها تدشين بيتها وتاكلين بيتها وتعجين وتقومين وياها. ما خذيتي إلا رير
ريل اختك. اخروا عني، ترى المكان كله كاميرات والله راح اشتكي عليكم. بعدين حجي اشفيك، انا حاشمتك لانك ما راح عاد اشفيك. هذه اللي بدش عليها بقوه تقول حجيه. انا حجيه ليش؟ عمري 1,000,000,000. انا اصحى منك حيلك فيها، حيلك فيها، انا علي حيلك فيها، انا علي. انتوا شنو على بالكم كل الناس خدم عندكم؟ إيه؟ امينه نسيتي نفسك لما المكان عندك فلوس، الحين صار عندك كم بيزه، تغيرتي علينا صرتي فرعون. ها تعالي تعالي، انا علمك شغل الله، انا علمك. يا يدك انا يا يدك والله اضيها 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 اضيها. حيل حيل حيل، انا علمك شغل الله. تعالي خلي اضحي افهم. انا علمك قول حجيه. عضيتها عضيتها عضة سنة ما تنساها. زين سويتي، ما زين سويتي، هدت حيلنا الله يهد حيلها. ايه عشان كذي روحي اشتري لي عصير عشان اريح نفسي. يلا يمشي يلا. سلام عليكم. يصير هلا. شلونك خالتي؟ ناوي فاميلي اجتماع قول بعدين دنكم. روحي روحي. نعم ايش عندك؟ ايش تبين؟ داش علينا بقوة، ايش عندك؟ احنا اهل، انت شكو، انت ليش رازة ويك؟ جايبتك وناسيتك؟ عزيزة اللي عازمتني جاية اسوي الشعر ومكياجي. لا تحاولين ماكو فايدة، لو شنو ما تعرفين بعمرك جيكرة. عزيزة قولي شيء. دورة بتخلين هذا اليوم يعدي على خير ولا اقول لك الصالون الحين هذا حلبة مصارعة؟ تطلبين الصالون حلبة مصارعة على منو؟ شوفي لا تخليني انت وياها اطلعكم برا. ديري بالك يمه، ترى انا على وي ولاده، ترى اصير مجنونه. بس خلاص فضحتونا. بس يمه ايش فيك؟ يمه كيفهم؟ رفيجات طقار قطقهم، انت ايش تبين فيهم خيولون؟ انا باختك تعرف، ابيها تعرف ان رفيجتها خبيثه وعقيره. بهبط بهبط بهبط. بس انت الثانية وخاف بنتك هذه قليلة شر، لسانها هالطول. هتلر هتلر ارحم منها. بس عاد خيولوني يمه، خلاص عاد خلونا نقعد هادين ورانا عرس. داشة بقوة وانتي لا تحاولين جيكرة. مالت عليك عزيزة. تعالي تعالي ما قالت شي غلط امي. سوي لي مساج عزيزة. روحي حارفي بعمرك، روحي. وش بتسوي عشان انا معك نصير طخم نفس الستايل؟ ماني رايحة هناك، روح اسوي اظافري. روحي يلا روحي. وين تعالي مقلدة؟ كم كومبوليت؟ فوز ايش عندك شايبك؟ لا يكون عزيزة فيها شيء. خالتي بكلمك الموضوع. لا تقولي خالتي. أم عزوز زين كذي؟ ايه ايش تبين؟ ايش عندك؟ رجعي بعد خلاص، ترى قديم ستايلك التنحنحين كذي. يما وين مفتاح سيارتك؟ بروح الشركة حق أمينة. داخل. اوف ايه تعال. ما تسوي شيء بالسيارة، اصفطها بمكان عدل، ترى كل دينار يطلع عليها اطلع من عيونك. ان شاء الله يما. خلاص مو قدام البنية، ايش فيك؟ خلصني يلا روح. وانتي تعالي، شنو موضوعك بعد؟ انتي تعالي. ها ايش تبي؟ بكلمك الموضوع، بس توعديني ما تعلمين احد كلش. قولي ايش عندك؟ عزيزة طلبت مني اني اتزوج بدر. شنو؟ هي تبيني اتزوجها غصب، قالت لي اذا ما خذيتي لا انا رفيشتك ولا اعرفك. اقول فوز ترى ما حد يعرفك كثري، هالحركات هذه مو علي، سوالف خاويني وخاويك واخذ ريلك وقليك ما تمشي علي. ابيك من تطلعين من هالبا ابيك تمسحين رقمها وأرقامنا كلها، ولا صدقيني أدش فيك بقوة أضيعك وأضيع مستقبلك. بس أنا مالي شغل، هي اللي غصبتني. وعلي عليك أدري، أنت مالك شغل وعلي أدري. الحين نشوف شو بتسوين. ولا شيء، أدق عليها أعرف شو الموضوع، وانطلع الموضوع في إن يا فوزو شي فكك من إيدي أنا علمك. بس أنت وعدتيني إن السالفة ما حد يعرفها من أولها كذي؟ أقول أنت سكتي سكتي وعدتيني.